السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد على قناة الطيور. من يشاهد الفيديو وليس مشترك معنا يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. درس اليوم حول فوائد وطريقة تقديم عدم الحبار للطيور. يجب توفر عدم الحبار في القفص بشكل دائم، لأنه من المصادر الأساسية التي تزود الطيور بالكالسيوم، وهذا العنصر يدخل في تركيب الأنسجة فيعطي الصلابة والقوة للهيكل العظمي للطيور، ويقوي قشرة البيض والمنقار والأظافر، كما يفيد في نمو الفراخ ومضاد لهشاشة العظام ولمرض الكساح، ويساعد في مرحلة تبديل الريش، وهو مفيد جدا للأنثى قبل وبعد وضعها للبيض، لأنها تفقد الكثير من الكالسيوم عند وضعها للبيض. يحتوي عدم الحبار على 85% من الكالسيوم، بالإضافة إلى البوتاسيوم والمغنيسيوم والزنك والحديد والنحاس والكربونات. نقص الكالسيوم عند الطائر يسبب هشاشة العظام، الكساح عند الفراخ، سهولة الإصابة بكسر في العظام، أكل الأنثى لبيضها قبل أن يفقس، وهشاشة البيض وتعرضه لتكسر في أي حركة. والآن سنتطرق إلى طريقة تقديم عدم الحبار للطيور. هناك طريقتين: إما تعليقه في القفص، أو طحنه على شكل بودرة وإضافته إلى خلطة البيض المسلوق أو الباتي أو الخلطات الأخرى. ملاحظة هامة: يجب توفر عدم الحبار على مدار السنة في القفص، وخاصة عند وضع الأنثى للبيض، ويجب أن يكون العظم خالي من أي رائحة كريهة ولونه أبيض ناصع. نتمنى أنكم استفدتم من الفيديو، وشاركوا لتعم الفائدة، والسلام عليكم.